الصورة وما فيها كونه سعيد السايبي اختلق الحكاية هذية، خاطر انا باش نقولها للاعلام وعلى مسؤوليتي، النادي الافريقي حبت تشري الاولمبي الباجي، هاو الكره في تونس حبوا يشريونا، وفما شكون اللي قالوا لنا حتى نخلصوا لكم prime وشهريه وما نعرف شنو، ما لقاوش السيناريو هذاك، خاطر احنا جمعية نظيفة ونلعبوا كره للكرة، كيما لعبنا مع l'Étoile، كيما لعبنا مع l'Espérance، كيما مش نلعبوا مع الجمعيات الكل، والنادي الافريقي وغير النادي الافريقي، كيما لقاوش كرويا معناتها ما ينجموش يربحونا كرويا، عملوا plan B ونجحوا فيه وعملوا السيناريو هذا. سعيد السايبي كاسكيت نتاعو ماهيش مضروبة بالكل، عامل un point في السبيطار توا، un point حجره من ال gradins عمرها ما تعمل un point، تعمل اكثر من هكايا، فهمتني؟ راسه محلول، الكاسكيت نظيفة ما فيها حتى ضربه الكاسكيت نتاعو. معناتها هذا شنو معناتها هذا؟ هذا على شنو يدل هذا؟ حاجة اخرى، الامن شد واحد من السيجومي قاعد ورا القاريته، وحكاو الناس كل قالوا راهو هو اللي ضرب. السيجومي شو يعمل في جمهور باجة وعلاش محطوط الغاديكا؟ هذه الكل نقاط استفهام، هذه كل نقاط استفهام. اما انا اللي نحب ناكده اللي كونه النادي الافريقي حب يعمل حاجات وحب يشري الاولمبي الباجي، الاولمبي الباجي جمعية نظيفة وتلعب كورة للكورة، ما عندنا حتى شيء. مش احنا متوجين البارح نجيو اليوم نبيعوا ماتش ولا نساوموا في ماتش، ما نساوموا مع حتى حد وما نعاونوا حتى حد، اللي عنده حاجة يربحنا بالكورة في باجي. هذا اللي صار، هما عاملين plan B ونجحوا فيه، هذا ايش نجم نقول. وال arbitre مشى معاهم في الحكاية، وهما خرجوا ملاعبيتهم وبعثوا l'entraîneur نتاعهم ويحبوا يهزوه لتونس. علاش تحب تهزوا لتونس؟ فما سبيطار في باجه. سامحني، كلام اخير قاعد تقول فيه، فما حجج على الكلام اللي قاعد تقول فيه، معناها فما شهيد. الشهيد هكذا ظهر العيان. الشهيد شنو الشهيد؟ اكثر من اللي شفناه توا واكثر من اللي قلته، ونتحمل مسؤوليتي انا، نتحمل مسؤوليتي انا. كي يجيني مسؤول من جمعيتي يقول لي راهم حبوا ياخذونا وحبوا يعطونا prime وحبوا يعطونا salaire، شنو معناتها؟ يكذب زاد المسؤول، يكذب ما يكذبش. مسؤولين من النادي الافريقي هذوما؟ بالطبيعة مسؤولين من النادي الافريقي. انا واقف انا و l'entraîneur في ال terrain قبل l'échauffement، فما شكون جا وحب وعاونونا وما ندرى شنو وما تشدوناش ورانا نحن ناكلوا العصا. شني فيك انا تاكل العصا؟ شني يهمني فيك انا؟ نعطيك ماتش باش ما تاكلش العصا وناكلها انا العصا؟ ما ناكلهاش انا العصا. احنا قلت لك جمعية نظيفة تلعب كورة للكوره، اكثر منه ما فماش. ما نساوموا مع حتى حد وما نعطوا مزية لحتى حد وما يعمل علينا حتى حد مزية. احنا عملنا كل شيء بملاعبيتنا وبادارتنا وبجمهورنا، ما عاونا حتى حد، ما نعاونوا حتى حد. حبينا نفرحوا اليوم وحبينا نربحوا ونفرحوا، نقصوا لنا الفرحة نتاعنا. ونفس الحكم هو اللي زفر ماتش بنزرت و l'Espérance وتضرب معناتها un officiel في ال terrain وما قصش الماتش وكمل الماتش نتاعو. ماتش جرجيس مع قفصه تضرب قيس الزواغي، تحل راسه وكمل الماتش، من بعد الجامعة تاخذ الاجراءات نتاعها، القرارات نتاعها. علاش ما عملش هكا؟ هو نتاع شنو يوقف الماتش؟ على شنو يوقف الماتش؟